البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غنشارك معكم السفنج حسن من ديال برا. تصاوبيه غير في الدار، ينجح ليك اول مره تصاوبيه. المقادير بساط. المهم غادي ندوزو دابا على المقادير. عندي معلقه كبيره ديال الخميره، عندي معلقه كبيره ديال السكر، معلقه صغيره ديال الملحه، عندي معلقه كبيره ديال الخل. هذا هو هذا اللي كيخليه خاوي من الداخل الخل. عندي الكاس ديال الماء، 2 كيسان. المهم نشوف اش غادي نحتاج. وعندي زلافه ديال الدقيق الفورس، النوعيه زوينه. عندي زلافه تقدري ديري اللي بغيتي. غادي نخلطوا النواشف، الخميره، المهم الخميره على حسب الجو، السكر، الملحه والسكر. ما تكتريش السكر باش ما يتحمرش دغيا، غير شويه. معلقه ديال الخل، غادي نخلطوا العجينه. غادي نحتاج دابا في الاول كاس ديال الماء ديال العنبه، غنبقى ندير الماء بشويه حتى تجمع ليا العجينه. غادي نزيد شويه حيت ما كفانيش داك الكاس، غير شويه، 1-2 معالق ولا 3. وغادي نبقى ندلك العجينه مزيان حيت كتدلك باش يطلع ليك السفنج زوين. نبقى نعجنها، نديها ونجيبها حتى دير لي العجينه طريه. ما كنزيدوش الماء، غير تجمع لينا العجينه صافي نبقاو نخدمو. غنزيدو شويه الماء، معلقه. ما نكتروش الماء باش نتحكموا في العجينه، نبقاو نخدمو. دلكت العجينه ديالي مزيان كما كتشوفوا، كتولي طريه وكتلصق في اليدين. غندهن يديا بشويه ديال الزيت باش نعاود نجمعها شويه. كما كتشوفوا واخا كتلصق في اليدين راه شاده راسها ومدلوكه مزيان. غادي نديروها في هذا ديال الزاج. انا عجنته في الصباح باش نديرو في العشيه. تقدري ديريه الا بغيتي ديري السفنج في الصباح، عجنيه بالليل وديري ليه شويه ديال الخميره وخليه حتى الصباح، غادي تلقايه واجد وتدلك مزيان وارتاح. دابا غادي نغطيه. انا احتاجيت الكاس ديال الماء و2 معالق. دابا غادي نخليه
تا يرتاح على خاطرو ويخمر، وغادي نرجعو معاكم باش نطيبوه. انا درتو في الصباح وخليته حتى العشيه. رجعت العجينه ديالي كيف ما كتشوفوا راه طلعات وضعف الحجم ديالها، راه خمرات مزيان. غادي ندهنو يدينا بشويه ديال الزيت باش ما يتلصقش لينا العجينه، وغادي نحاولوا نخرجوا من هذاك الهواء اللي فيها باش تجينا سهله نقرصوه. راه ارتاحت العجينه وطريه ما كتلصق ما والو، شاده راسها ومدلوكه مزيان. العجينه ناجحه، طريقه زوينه كتخليه يرتاح مزيان. عندي هنايا الكسرونه درت فيها الزيت، وعندي المقله درت فيها شويه ديال الزيت. دابا غادي نقرصوا السفنج ديالنا، غندهنوا يدينا بالزيت وغادي نقرصوا السفنج ديالنا بحال المسمنه، بحال التقطاع ديال المسمنه، باش يجيونا السفنجات مقادين كما كتشوفوا، ما كتلصق ما والو. بحال الا بغيتي ديري الملوي. دائما غادي نبقاو ندهنو يدينا بالزيت، وغادي نشكلوها هكا فوق الرخامه حتى تعطينا داك الشكل اللي بغينا. بحال هكا باش تجينا سهله ملي تحطيها تشد لك الشكل ديالها ما تعوج. غادي نحطوها في المقله اللي فيها غير شويه الزيت باش تشد راسها شويه، ومن بعد غادي نهزوها ونحطوها في الكاسرونه اللي فيها الزيت. غنخليوها هنا في المقله حتى تبدا لينا من التحت كطيب شويه ماشي بزاف، وغادي نحطوها في الزيت الاخرى باش تطلع لينا باش تنفخ بحال هكا كما كتشوفوا في الفيديو. كنقصوا العافيه باش يجينا السفنج ديالنا طايب على خاطرو ومقرمش. ما غاديش نقلبوها تتبان لينا نشفات من الفوق وفيها دوك الفقاعات، عاد كنقلبوها. دوك الفقاعات اللي كيكونوا الفوق ما كتخسروش. كما كتشوفوا راه جا زوين ومنفوخ. غادي نعاود معكم وحده. السفنج ساهل ما فيه لا تماره لا حتى شي حاجه، تقدري ديريه غير في الدار. كنخلوها في المقله حتى تنشف وكنحطوها في الكاسرونه، وها السفنج ديالنا واجد.
كما كتشوفوا راه خليتها حتى طابت على خاطرها. دابا غادي نهزوها ونخليها تقطر شويه من داك الزيت. وغادي نديرو وحده اخرى وغادي نستمروا بحال هكا حتى تكملي الكميه اللي عندك. السفنج ديالي واجد بعد ما ساليت ديك الكميه ديال اللي عندي، راه كيجي زوين وغزال كما كتشوفوا. ما كيكونش العجينه من الداخل، كيكون خاوي وما كيكونش شرب الزيت. غادي ينجح لك الا تبعتي الطريقه، غادي ينجح لك اول مره غادي تصاوبيه، غادي ينجح لك. كما كتشوفوا راه مقرمش. كنتمنى تعجبكم الطريقه. الى اول مره كتشوفي القناه ديالي ما تنسينيش من اللايك والاشتراك في القناه مع تفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد. كنتمنى يعجبكم الفيديو وتعجبكم الطريقه ديال السفنج، الطريقه اللي كندير انا. وبالصحه والعافيه وشكرا.